السلام عليكم خوتي، جيت ندير واحد الرد على داك الفقيه ديال الشيخ، ما عرفت نقولوا له الشيخ واخا ماشي شيخ. اشتركوا عندي في القناة وديروا j'aime. هذا سيدي الفقيه طلعت له مشا باش تشم ريحة الطاجين ولا ما عرفت ريحة المرقة، ريحة السكران طايح في الدروج، شماتو. من بعد ناضو شي قنوات، شي ماشي قنوات، شي جرائد الكترونية تاع الناس ديال هوك، قالوا لك القطة ديالنا. تفرج معايا، تفرج. الناس ديال هوك قالوا لك راه لا، خداو لينا القطة، قالوا لك راه الشيخ ديالنا هادي، عندنا الشيوخ ديالنا تبارك الله ما شاء الله. شوف ليا مع، تفرج ليا مع راسك وسقي عويناتك، انا ما نقول والو. تسونامي مغاربي في مملكة البحرين في مسابقة القارئ العالمي، حيث اكتسح القراء المغربيون وبلا تردد، حاصدين أغلب جوائز هذه المسابقة القرآنية العالمية، ومن بينها الفوز بالمركز الأول في فئة القارئ المرتل. أهنئ المملكة المغربية والشعب المغربي بهذه الكوادر الوطنية المبدعة. من بعد هذا الشيخ هذا دار الضجة، دار الضجة، يعني عجبنا زعما ديك الطريقة حتى حنا والمشاعر ديالنا تحركات، ولكن المشكل ديالو ناض في الاخر يهضر على المغاربة، قال لك المغرب هاد وهاد دايرين. خليكم باش تسمعوا الفيديو. مقهورين، هذه الهضرة اللي رانا نهضر فيها ما لقاوش كيف يهضروا، مقهورين مساكين، مقهورين مقهورين. نبعث لهم في الواتساب مساكن يخافوا يقلبوا لهم، يخافوا يجاوبوا في التليفون، يخافوا يجاوبوا مساكن. هذا سيدي السي عبد المجيد اللهم اني صائم، قال لك غيستضيفوا ولا ما عرفتش اش داك الشيء. كما كتشوفوا معايا دابا انا لابس جلابه évasée وماشي ديك اللحية، نغلط فيك اخاي الله يسمح لي. وباش تعرفوا بلي هذا ماشي فقيه، ماشي فقيه غير يعني غير حافظ القران ولا ما عرفت، الله يسمح لي. حيت قال لك حنا كنسميوه M6، M6 يعني اش كيعني هذا؟ يعني هو داير تنابز بالالقاب، ولكن فقيه راه هو اللي خاصو يكون هكا، وهو ما يهضرش كاع على المغرب، يهضر على مشاكل تاعهم زعما راهم مطفرين. المهم هنا تسالى الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا معنا abonner وتشتركوا في القناة، الله يرحم والديكم.